کرنا پڑتا تھا. تو ایک کاپی چیک کر کے بنائی آپ نے تو اس کے تو پھر دوسری پھر لکھنی پڑتی تھی, تیسری پھر لکھنی پڑتی تھی. لیکن پرنٹنگ پریس نے کیا کیا کہ ایک کاپی آپ بنائیے, خوب چیک کیجئے, خوب چیک کیجئے, خوب چیک کیجئے, ایک بالکل کریکٹ قسم کا آپ ورژن بنائیے جس میں کوئی ایک آیتا کے برابر بھی کوئی غلطی نہ ہو, کوئی زیر زبر کی غلطی بھی نہ ہو, کوئی آیتا کے برابر بھی کوئی غلطی نہ ہو, کوئی کاما فل اسٹاپ کی غلطی بھی نہ ہو. اب پھر اس کو آپ پرنٹنگ پریس میں ڈال دیجئے. اب آپ 1000 بل کاپی چھاپتے رہیے. ایک کریکٹڈ ورژن سے آپ جتنی چاہے چھاپ لیجیے. تو پہلے آپ جانتے ہیں بلاک پرنٹنگ تھی دنیا میں, پھر لیٹر پرنٹنگ آئی, پھر آف سیٹ پرنٹنگ آئی, اب اور بھی ترقی ہو گئی ہے. اب کیا ہوتا ہے کہ ایک بہت ہی کریکٹ ورژن بناتے ہیں, اس کو 100 آدمی چیک کرتے ہیں, یعنی قاری اور حافظ اور عالم چیک کرتے ہیں. چیک کر کے جب وہ کہہ دیتے ہیں کہ یہ سرٹیفائی کر دیتے ہیں کہ بالکل کریکٹ ورژن ہے, اس کو پریس میں چھاپا جاتا ہے. اسے ملین کاپی نکالی جاتی ہے اس سے. تو گیا کہ اب آلٹریشن کا کوئی سوال ہی نہیں رہ گیا, بدلاؤ کا کوئی سوال نہیں رہ گیا. تو اس طریقے سے قرآن کو محفوظ کیا گیا ہے. پہلے رسول اللہ نے محفوظ کیا, پھر ٹیم نے محفوظ کیا, پھر پولیٹیکل پاور نے محفوظ کیا, اور اب پرنٹنگ پریس نے محفوظ کر دیا. پرنٹنگ پریس نے اس پروسیس کو فائنل اسٹیج تک پہنچا دیا. اب کوئی پاسبلٹی نہیں ہے کہ قرآن کو بدلے. تو پھر پرافٹ کس لیے آئے گا؟ پرافٹ کس لیے آئے گا؟ دیکھیں کنفیوژن ہوتا ہے لوگوں کو. لوگ سمجھتے ہیں کہ جب اونٹ کی سواری ہوتی تھی تب پرافٹ آئے تھے, اب تو ایروپلین میں لوگ بیٹھ کر سفر کرتے ہیں تو نیا پرافٹ آنا چاہیے. یہ بہت زیادہ اسٹپڈ بات ہے, اسٹپڈ. اس لیے کہ یہ سب موڈ آف لائف کی باتیں ہیں. موڈ آف لائف کہ آپ اونٹ پر بیٹھے, آپ گھوڑے پر بیٹھے, آپ گھوڑا گاڑی پر بیٹھے, موٹر کار پر بیٹھے, ہوائی جہاز بیٹھے, یہ موڈ آف لائف کی باتیں ہیں یہ سب. تو موڈ آف لائف کو ایڈریس کرنے کے لیے پرافٹ نہیں آتا. دیٹ از یور ڈومین, وہ آپ کو ڈومین ہے, وہ پرافٹ کو ڈومین نہیں ہے. وہ اردو پر اگلا پروگرام بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون
يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون صدق الله العظيم. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه اللهم المقام المحمود الذي وعدته. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. نودي لصلاة الفجر من المسجد الحرام في مكة المكرمة. كل شيء قدير. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. قد قامت الصلاة. قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله. استووا أقيموا صفوفكم واعتدلوا. سووا صفوفكم وسدوا الخلل. الله أكبر الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنقرأ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل